مساء الخير حياتي. مساء النور. شو بيكي تعبانة؟ ايه شوي، حاسة حالي مش مرتاحة. سلامتك. هيدا الدواء لشو؟ هيدا لوجع الراس. سارة رجعتي للعلاج؟ ليش ما خبرتيني؟ ليش بدي خبرك؟ ما بدي أعطيك أمل كذاب. طالما أمل كذاب، شو عم تاخدي الدواء؟ سارة حبيبتي، أنا ما عم بحرجك وما بدي ضايقك، خلص مش رح أسألك ولا سؤال، كأني ما عرفت. ميرسي حياتي، عن جد هيك أحسن، بتكون عم تريحني. خلص بوعدك، صدقيني